شو صار لريد محمد؟ شاهدوا المزيد من التفاصيل. البداية بهذا الفيديو مع محمود اللي فاجأ خطيبته بيسان وجاب لها ورد أحمر، وبيسان قامت بنشر story كانت عم تغني إياك تلحقني مخطوبة، ابن عمي بيعشقني والغيرة أسلوبة. أيضا لينا محمد كشفت إنه هي انصابت في الألعاب، بنتمنى لها الشفاء العاجل.